المواطن البسيط ما يقدرش يشري الدجاج، parce que الدجاجة تاع 2 كيلو تجيك ب 100,000، 120,000، والدجاجه او يدير 52,000 كيلو، 53,000. دوكا ما تقدرش، ما توليش، ما عندناش. المواطن البسيط ما عندوش في جيبو، تولي تشري غير الجناحتين، ما تقدرش تشري الدجاج. دوكا باش دير البنه تاعك تولي تجي تشري الجناحتين، ما كاش جناحتين، هم غاليين. معليش ما تشريش دجاجه بصح تشري حاجه، mais دوكا ما تشريهمش كامل، ما تقدريش اختي العزيزه. اللي عنده الاولاد وعنده واسمه ما يقدرش يشري الدجاج، تولي تشريه من السمانه. سماك تشوف اليوم الجمعه، انا نجيب الجمعة نشري الدجاج، mais samedi، dimanche، lundi ما نقدرش نشري الدجاج.